يعني بتسلم عادي ولا ايه؟ يا جدع بتسلم عادي؟ بتسلم عادي؟ ده خلي بالك بص بيخاف على نفسه بيخاف على نفسه. اتفضلوا يا كابتن. اتفضلوا فين يا كابتن؟ الكابتن ناصر البرنس يا حضرتك. الحلاوه دي طبعا. ازيك يا عم ناصر؟ وحشني. اه والله عمي. اتفضل يا كابتن محمد. اتفضل يا كابتن محمد. اخبارك ايه؟ الحمد لله تمام. عامل ايه؟ الحمد لله. ازيك يا كابتن سيد؟ ازيك يا كابتن اسلام؟ اخبارك ايه؟ عامل ايه؟ ايه الشياكه دي؟ الله يكرمك. ها؟ الحمد لله. مش تقولوا لي طيب ان انتوا جايين كده النهارده عشان انا كمان البس حاجه كده خفيفه مش لازم بدله وبتاع. انت لابس حاجه خفيفه. عارف العظمه يعني.